بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، تحياتنا الإخوة الكرام الجزائريين، باش نعطوكم رسالة صغيرة موجهة من الولايات المتحدة الأمريكية، من مدينة نيويورك يعني خاصة. اليوم كان اجتماع طارئ في مدينة منهاتن، الأربعة أشخاص عظماء، حكينا وجذبنا وتبادلنا الموضوع اللي راهو حديث الساعة، خونا عبد القادر وحبيبنا خونا بوزيان وخونا محرز. حديث الساعة اليوم كان فيما يخص، حاشا نساء، يعني ما نقدرش نلخصها نقول عليها مراة ولا بنت فاميليا، ما نقدرش، حاشا نساء، هذيك اللي اسمها اكرام، وما اكرمت نفسها وما اعانت نفسها على باش تكون هي بنت فاميليا. دوكا 40 مليون جزائري راهو يلعن فيها. باش نقول لكم حاجه، ترقبونا في حصة خاصة مباشرة من نيويورك لكشف بعض الاسرار وحيثيات القضية هذه اللي راهي تكفى، كما يقولوا ما كفاش فيها نهضروا فيها 20 دقيقة ولا ساعه. راح نديروا لكم حصة خاصة من نيويورك، وماذا بكم اللي يعرف يماه ولا عنده دعوة خير مستجابة ولا يعرف إنسان صالح يدعي، يقوم لنا كما يقولوا بدعاء، parce que هاد الربعة اللي راكم تشوفوا فيهم تكواو بسم واحد، والحمد لله ما زلنا واقفين وما زلنا مسلمين. قال عمر بن الخطاب في مقولة شهيرة، قال: ثلاث نعم في المصيبة لم أسع شكرهن. قالوا: أو في المصيبة نعم يا عمر؟ قال: أنها لم تكن في ديني. ما دام الإنسان يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، المصيبة هذه تهون عند الله عز وجل، تسمى ما تبقاش تسميها مصيبة. أما الثانية كانت بالقدر الذي كانت عليه ولم تكن أكثر. الإنسان ما دام دوكا طلقها وما راهيش في ذمته وراهي تخدع في روحها وتخدع في ربي، فإن خانوك فقد خانوا الله من قبل. الإنسان ما يتحسرش على هذا الأمر. ولا الأمر الثالث، الإنسان كي يحتسب المصيبة لله عز وجل ينال ثوابها وأجرها. أقسم لك بالله يا إكرام، حاشا اسمك يعني حاشا الاسم. نساء. حاشا نساء. حاشا. والله الذي لا اله الا هو، غير 40 مليون جزائري والامه الاسلامية كاع راح تلعنك اليوم الدين على الامر اللي درتي فيه. حنا سمعنا القضية parce que الانسان راني حضرت معاه وصاحبي وخويا وبيناتنا عشرة وملح. يا اللي حزنتي يمه وحزنتي دارهم، قسما بالله الذي لا اله الا هو الذي رفع السماوات من غير عمد، ان الله عزيز ذو انتقام. وربي راح يسلط عليك جند من الجنود ديالو اللي انت ما تعرفيش واللي واحد ما يعرفه، اللي هو راح يخليك خيالك تعودي تخافي منه. ما راش نهدو فيك ولا نقولوا لك حنا ما نديروا لك والو، حنايا ما ناذيو حتى انسان وحاشا ناذيو. حنا عندنا قوة الدعاء اللي هو حسبنا الله ونعم الوكيل. وخليكم عبد القادر يقول لكم كلمة خاصه. خوتي، السلام عليكم، ان شاء الله كاع تكونوا bien. راني مع خوتي هنايا، جاو وقفوا معايا، عرفت روحي بلي مانيش روحي، الحمد لله حسوا بيا parce que هما ثاني صرا لهم هذا ال problème. ونعاود ثاني نقول لك اكرام، حنا ماناش نهدوا فيك ولا كاين ربي فوقنا، ربي يخلص فيك، حسبنا الله ونعم الوكيل. والسلام عليكم خوتي. شكرا، تحياتنا، السلام عليكم.